وغالي ومرحبا. قال لك راك عزيز وغالي ومرحبا. احنا بغينا نقادو لكم الخوت العصير الخوت. اخويا خالد كيصور. واللي بغى يجي يشرب العصير، شحال البراكه؟ شحال عند بصير؟ رقم 63 اخويا، 63. 63. اييه. احسن عصير، يلا اخويا ديروا لك الشهره، عصير من الشجره. من الشجرة للكاس قال لكم. من الشجرة للكاس. خويا ابراهيم، ياك الاسم ابراهيم؟ ياك؟ هذا المعلم هذا. والاسم ديالك الاخ انت؟ بصير. خويا بصير، عصير عند خويا بصير. ها انتم، ها هي هنا الفوق، عصير عند خويا بصير. تحياتي خويا بصير. كل شيء. 1998 la Coupe du Monde في la France سقناهم مع البرازيل، دارت الخواص مع اسكتلند، oui، والنرويج. العز، تبارك الله. سي خالد، شنو الجمهور، شنو غتعطيهم يشربوا اليوم وبصحتهم وبخاطرهم؟ اللي بغى يجي لمراكش يشرب العصير على حسابي، ها ال panaché، ها التفاح، ها ال banane، ها الليمون، الخير تاع مولانا. ها شو ها وال naturel. كنمشيو نديروا لك دوق دوقه. العز بك خويا، عناك الله، عناك الله. والله الا خويا عصير بالله. هكا الحبيبه. جاك خير. قال لك حلي باش تولي حلي. ابا شتي، ها هو ولا تيبيع العصير في مراكش، ها هو جا لمراكش ولا تيبيع العصير. تحياتي عند خويا بصير. احسن عصير في العالم. خويا بصير، مرحبا، انا معاك خويا. دق دق بعدا. العباسيه. انتم اخوتي، مرحبا بكم. ناس الكرم والله. مرحبا. ربي يخليكم، العز والنصر. تحياتي لك خويا. مرحبا بكم. دير شي صوره حدا خونا هنا، دير لي شي صوره حدا خويا هذه. أنا. واحلى ناس، والله العظيم الا احلى ناس. ابا شتي، واش وليتي تتبيع العصير هنا؟ ولا تبيع مع واش شريتي براكه هنا؟ نعم. واش شريتي هاد البراكه ودرتي لاباس اخويا؟ ودرتي لاباس. واش تبارك الله شريتي هادشي من اليوتيوب؟ شريته من اليوتيوب، تبارك الله اخويا. انا شتي صالحه ولا تيبيع العصير في مراكش. اخوتي، انا مع خويا مصور. خاي بصير، الله يرحمه. تحية لولاد الشعب. مرحبا بك خويا كبير، على اولي امرك، الله يخليك دائما. وجات معاك جبتي الكريسه، وحق الله لا جات معاك، وجات معاك في خاطر الجمهور. خاطر الجمهور. ديما الجمهور، تحياتي مرحبا للجمهور. بكم عند الناس مراكش، الناس المضيافين خوتي، والله العظيم الا عايشين واحد الحلة، يعني حله طيبه، والناس ما قصرتش من جهتنا. مرحبا. وهذا هو الشعب المغربي، الشعب الحر، الشعب. راه خصك تخلصنا على هاد الشهره. مرحبا والف مرحبا. درنا لك السؤال يوتيوب هاد الشيء. شوف انت الوليد، انا شوف انت الوليد، يلاه. الله اجرك الله اخويا، اجرك الله. بركة في راسك اخويا بصير، شوال الجنة. تنضحكوا معاك اخويا. الله يرحمه ويرحم جميع امه محمد المسلمين في هذا النهار الجمعة. يا ربي العالمين. يجوا عندنا، شفتوا معاهم الطبيعة وشفتوا معاهم الخطر وما بقاش واحد. سير طلع تصور. ها شتي ها هو. تحياتي للجمهور الجميل، تحية عسكرية للجميع المغاربة داخل الوطن، خارج الوطن، نحييكم خوتي. اشتي. انا خوتي. هاكا الحبيب، هاك. عليك. صور هذه بينا. انا خوتي، ها انت شوف، ها انت تبارك الله ال bio، شي حاجة اللي هي رائعه، والحمد لله الناس مضيافين، وناس مراكش ناس كرماء وناس مضيافين في احسن استضافه. الصراحة هي هذه، نحييكم والف مرحبا بكم عند خوتنا المغاربة الاحرار، نحييكم دائما ونقول لكم مرحبا والف مرحبا. خويا الله يطول عمرك. انا المليح ها. الله يصلح عنك. انا. شوف الخوت على منظر كيداير. تحياتي لكم. كي جاك با شتي هذا المنظر، شوف شوف على طبيعه، شوف اخو الصالحي على طبيعه. شي حاجة جميلة خويا، الحمد لله. المغرب غني بالطبيعة ديالو، غني بهادشي ديال، يعني شي حاجة اللي هي جميلة خويا خالد. هكا باش يشوفوا المشاهدين يشوفوها. شوف تبارك الله، اللهم بارك يا ربي. رد القهيوه، القهيوه يشوفوا القهوة حتى هي كي دايره. سميت هاد البلاصة العقرب. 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 شو السمية هي جميلة ولكن الاسم ديالها شوية الله يبعد من العقرب. هي زوينة الاسم، المنطقة زوينة ولكن الاسم شوية. احسن منطقات في هذه البلاصة وهذه بوكيدن، اوريكا. احنا غادي لوريكا هاك. غادي لو كايمدنا با شتي. اوكيدن ولا بلاصة ديال الثلج. مازال غتشاهدوا معنا خوتي الاعزاء، مازال غادي تشوفوا ان شاء الله، تعيشوا معنا اللحظه. تحياتي لكم. شاهدوا. اشتي صالحه هو فوريكا فوكايمدن. تحياتي للجمهور خويا خالد مول طاجين، نحييكم خوتي، العز بكم، جمعة مباركة عليكم. اكي جاتكم كايمدنا. شي حاجة ما كتصورش والله العظيم الى واحد الفرحة خوتي، يعني نحيي جميع الجمهور ديال خويا خالد مول طاجين، العز بكم خوتي، وجمعة مباركة عليكم بالصحة والسلامة وكل ما يتمنى. والجولة شي حاجة اللي هي رائعة رائعة، وربما أنتم أدرى بهذا. تحياتي لكم. والفكرة خوتي راه ديال خويا خالد مول طاجين اللي ساهم معنا مسكين يومين وكيدور بينا، ما خلى بينا تا بلاصة. الله يخلي له الحاجة والله يحفظه لنا، وهكذا يكونوا الرجال، هذا كذا يكونوا الرجال ولا فلا. شكرا لك خويا. شوف سبحان الله العظيم على منظر اخويا صالح، شوف الجبال، شوف وشي النور تاع شي الله. حاجة اللي هي ما توصفش خويا. شوف يوصفها شوف النور الإنسان. تاع الله كيدير. تبارك الله، اللهم بارك خويا خالد. شوف اللهم راهم بارك. اصحاب السكيات. اللهم بارك خويا، مع شي حاجة اللي هي رائعة رائعة رائعة. شوف على منظر لها اخويا في الجبل شوف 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 على ديكور. شو الطيور هذا ما شنو هكذا خويا خالد. خالد، تا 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 ضربوا انزل عليه. انزل. تحية الروح المريحة، الروح المريحة، الروح المريحة ديال خويا خالد. وكتعرفوا الروح المريحة المراكشية، يعني الروح الفكاهية والروح الطيبة. تحياتي لكم والعز بكم وشكرا. نحييكم خوتي، العز بكم، تحياتي للجميع. شي حاجة اللي هي جميلة جميلة جدا جميلة جدا. ها انتم اخوتي، ها انت يعني تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك. هادو اللي بغاة هنا راكم كتعرفوا الوطيلات هنا، اللي بغى يجي يعني شي حاجة اللي هي تبارك الله تبارك الله تبارك الله. الصالحي لا تخلقنا دمنا. الصالحي تعالى الصالحي، خايفين عليك، اما زال باغينك الصالحي. باردة. ترى يدك غادي توتر. با شتي هو فوكايمدن. انا ضلعت. سير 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 اخو شتي صالح، سير سير الله. ومن الفرانات واخا جيتي تقولها جاه النبي وكريدة ما عادش صالح. كما تتشوفوا الخوت هذا المنظر الجميل وكيمدن، والله الا شهيتها المغاربة كلهم جميعا يجيو يزوروا هذه المنطقة الجبلية وكيمدن وزينه وفيها ما يتشاف صراحة الله. والله ما سخينا نمشيو منها. ها انتم كما تتشوفوا الخوت، كنا بغينا نقبضوا السكيات واني خفنا على ريوسنا. وتحية ليك اخويا السلاوي. الله يكبر بك، مرحبا والف مرحبا. لا جيتي مرحبا بك، لا انت ولا حيده ولا كاع جميع اليوتيوبر. صالحي شي كلمة اخويا. تحياتي لل public ديال خويا مونتاجين. اخا وتتهضر. تحياتي لكم اخوتي جميعا، و dédicace خويا السلاوي، خويا محمد بن طازوت، خويا ابراهيم بن طازوت، خويا بابا احمد، خويا يونس حيده، خويا اسماعيل vlog، خويا مروان vlog، خويا حكيم vlog، خويا نوفل المكناسي، جميع اليوتيوبرات، جميع اليوتيوبرات، الياس قراري، كلشي كلشي تنحبكم في الله. بغينا خوتي ان شاء الله بحول الله راه غادي يكون ان شاء الله في هذا الشهر هذا واحد المضامنه اللي غنكونوا ان شاء الله بحول الله كنا وغادي نمشيو ان شاء الله خطه وحده. غادي يدير خونا محمد بن طازوت ونسينوا ان شاء الله بحول الله دائما الخير. ربي يخليكم. الله يطلق تحياتي سراحهم من هذا المنبر. امين يا ربي العالمين. وتحياتي للجاليه المغربية اللي خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن، ربي يخليكم. العز. التضامن ديالكم. العز.